عليكم ورحمة الله. اخواتاتي، صحاباتي، كلياناتي، متتبعاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير. كنشكركم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم وعلى ال partage ديالكم وعلى التعليقات ديالكم الزوينين. شكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم، ومرحبا بالناس اللي دخلوا عندي جداد، ومرحبا بالناس القدام حتى هما. وما تنسونيش من like، اللي ما مابونياش دير abonner وديروا اللايكات، ما غتخسروا حتى شي حاجة. ديروا اللايكات الله يسهل عليكم باش الفيديو يشوفوه اكبر عدد ديال الناس. وكنشكركم بزاف مرة اخرى. حباباتي، هذا الفيديو هذا جيت بغيت نشارك معكم واحد الجليل بالراندا. كيف قلت لكم بزاف المرات كنوجد الحاجة وكيجيو هما ليها يديوها وما كنشاركش معكم الموديل ديالها. دابا لقيت عندي الوقت، يعني مولاتها ما غتديهاش دابا، داكشي باش انا بغيت نشارك معكم هاد الجليليبه هادي وتشوفوا الموديلات اللي كنخدموا، واللي بغات تخدم مرحبا والف مرحبا. كنديروا جميع انواع الراندا، جميع انواع الطرز باليد بالماكينه، جميع خياطة بالماكينة باليد، زوقت المعلم باليد بالماكينه، البرشمان باليد بالماكينه. اللي بغيتوها الا الراندا راه ما كدارش بالماكينه. اي حاجة خطرات على بالكم مرحبا بكم، ما كتصعبش علينا الحمد لله، لا فصاله لا خياطة، والجودة والاتقان مع المراة الطموحة. مرحبا بكم والف مرحبا. والشعار ديالنا هو الجودة والاتقان. المهم هذا الفيديو هذا بغيت نوريكم فيه هاد الجليلبه، بغيت نوريكم واحد التويب ديال الصاري، حتى هو غير واحد الصديقة ديالي بغات تبيعو، قالت لي شحال هو محطوط عندي، ما خيطتوش، ما كاين لاش يبقى جالس في الماريو، تستافد منه واحدة اخرى، وانا دوك الفليسات ديالو ندير بهم حاجة اخرى. انا هاد الصاري ما بغيتش نلبسو، يعني ما عندهاش مع الصاري، كل وحده واشنو. انا كنحماق على الصاري، يعني شي حاجة انا مدوزه الصاري. وعاوتاني راني حطيت واحد يتخيط داك الكرونه، راه كان كيكون معلق عندي ليها، هذاك شتو ما تباعش، حطيته ليا انا حيت بقى فيا الصاري ديالي الاول كنت خيطته ولبست فيه الصراحة. وجات واحد السيدة كنت معلقه هنا échantillon، جات واحد السيدة قالت لي والو تبيعيه ليا، عييت ما نقول ليها راه هو ديالي ومع صاري حرير زوين كنت خديته، قالت لي والو بيعيه ليا اللي بغيتي نعطيك فيه وبيعيه ليا. والصراحة طيحت ليها الثمن وبعتو ليها بحكم انا فايت لبستو، وهي عرفت راني لبستو شحال من مرة. المهم دابا غنشارك معكم هاد الثوب ديال الصاري زوين وراه ثمن مناسب البنات. وهاد الجلابه حتى هي انا خيطتها لمولاتها، حتى هي بغيت نشاركها معكم. وبغيت غير واحد الاخت كانت صيفطات ليا في الواتساب على الفيديو اللي درت قبل من هذا، كنهضر على واحد السيدة راجلها جدارمي ودابا غادي يخرجوهم من السكنة وداك الشيء، وكتقلب باغا تخدم. جاوبتني واحد الاخت قالت لي علاش المراة هي اللي كتحمل المسؤولية، علاش الراجل ما يتحملش المسؤولية، وعلاش هي نايضه تقلب على خدمة وتخليه هو يتحمل مسؤوليته، علاش هو ما جمعش راسو، علاش هذا. انا جاوبتها، ولكن كاين حتى شي وحدين غتكون عندهم نفس الفكرة. كنقول لكم ملي كتكون المراة والراجل يعني راه كيتسمى شريك الحياة وشريكه الحياة، عندهم وليدات، دوزو واحد الوقت العالم الله شحال مدوزين هما، واش 24 عام ولا 25 عام ولا 30 عام ولا 20 عام، راه ماشي سهلة ديال العشرة، يعني راه هما ولاو بحال بحال، كنتقاسموا الحارة والحلوه. ماشي دائما نردو حنا اللومه للراجل، ما فيها باس الا خرجت تعاونه، ما فيها حتى شي باس. وماشي يمكن ماشي تمشي دير العصا في الرويضه ولا علاش انت، راه هما بجوج مشتركين يعني في هذا راه غلط، غلطوه، كان عليهم يديروا سكينة قبل شحال. هذا ماشي مشكل، من الغلط كيتعلم الانسان، ومحدنا في الدنيا وحنا كنتعلموا، وماشي عيب الا ناضت وقفت في جنب راجلها في هذه الحزه وناضت كتعاونو. المراة اللي كتعاون راجلها راه كتكون بنت الاصل ومأصله، وكتكون عارفه بحق العشرة اللي باش نفسر لكم. وما بين الرجل والمراة كتكون المودة والرحمة. انا وحده منهم، انا ماشي راجلي راه كان خدام مزيان الحمد لله، وقاد بينا وقاد بوليداتو وما خصنا حتى شي خير والحمد لله. جاتو ازمة ماليه، وقع في ازمة ماليه، مرض، ما بقاش خدام كيف كان. ما يمكنش غادا ندير العصا في الرويضه ونقول ليه لا صافي ولد الناس ما بقيتيش خدام، الله يعاوننا ويعاونك. شكون اللي خاسر؟ خاسرين هادوك الوليدات، هما اللي غاديين يكبروا معقدين وغاديين يكبروا مشردين، وما فيها باس الا وقفت في جنبو وعاونته. انا كنهضر لكم بحكم التجربة ديالي انا، حيت هو ملي كان عنده وكان ما منقصنا حتى شي خير، وعمره ما تحاسب معايا على فلوسي انا، ولا عمره ما قال لي اري نشري هادي ولا ندير هادي. كل واحد يجبدو فعله. يعني هاد السيدة هادي مادام هي كتقلب وباغا تخدم، سمحوا لي التليفون، كتقلب وباغا تخدم، والا وراجلها ولد الناس وباغا توقف معاه. وبزاف ديال الرجال راهم ولاد الناس، ماشي كلشي خايبين. كل واحد، حنا كنا عندنا عيوبنا، حتى المراة راه ماشي، حتى المراة راه عندها العيب ديالها. المهم هادشي اللي قدرت نقول دابا، حيت انا هاد الفيديو ما درتوش، انا بغيت غير نجاوب هاد الاخت اللي قالت لي لا وعلاش هي اللي تتحمل المسؤولية وتنوض تقلب على خدمة وتنوض هادي، هو يمشي يدير شي بيعه وشريه ولا يمشي يقلب وهي مولفه الجلسة تبقى جالسة. بالعكس انا هاد المراة يعني كنأيدها وكنشجعها وكنحترمها، اللي ناضت مسكينه واخا ما عارفه ما دير، باغا تعاون وباغا تزيد بدارها وبوليداتها القدام، يعني باغا تعاون راجلها. وكنتمنى ما تكونش هاد الفكرة عند بزاف ديال النساء. راه الحياة هي هادي، راه مرة طالعه ومرة هابطة، ما فيها باس الواحد يتعاون ولا هزات عليه كما قالت هي غير راسها وبنيتها وغير راسها راه هي عاوناتو. المهم هاد الموضوع راه فيه ما يتقال، ونتمنى نديرو فيه شي فيديو اخر ان شاء الله. وكنقول لكم دائما البنات اللي بغات تقول لي شي حاجة ما تصيفطاش ليا في الواتساب، تكتبها في التعليق باش كلشي يستافد. النمرة راه غنحطها لكم في الفيديو، اللي بغات شي حاجة مرحبا. المحل كاين في قيصرية اتباها، شارع حسن الثاني، ديور الجامع، مدينة الرباط. نبداو بجليليبه هي الاولى. هاد جليليبه هادي هانتوما بالراندا، ثوب راه حرير غزال مولاتو اللي جابتو. جليليبه بالراندا الحصيرة كيف كتشوفوا، ومطروزين فوق منها درنا هاد العشيشات هادو بالكحل هما واضحين، والطرز بالكري. صراحة جات كتحمق. والضريس بحال ديما الضرس المغلف هو اللي كيطلبوه ليا بزاف ديال الناس، وهو اللي كيجي حلو وزوين. كتيفه طايحين ملاقيه بالراندا، صحة مولاتها وبراحتها. شفتوا جات روعه، جات كتحمق. هانتوما اللي بغات شي حويجه مرحبا. هانتوما شوفوا الراندا عن قرب، شفتوها الخيط على جوج كيجي واعر. والصراحة غير على حساب ديال حتى واخا يكون الخيط على ثلاثة. شفتوا كي جات رشيمه، جات فنه، بصحة مولاتها وبراحتها. واللي بغات شي حاجة تجيبها مرحبا والف مرحبا. راه كيف قلت لكم حتى حاجة ما كتصعب علينا، مرحبا بكم. ودابا غندوزو لهاد الصريد غزال ما شاء الله. هانتوما عرفتوا الثمن ديالو، والله حتى الثمن ديالو جد مناسب، يعني باطل. انا قلت لها راه الثمن زعما راه رخيص، قالت لي ماشي مشكل انا غير نخرجو ما يبقاش عندي. قالت لي راه هو سنين هو عندي في الماريو غير محطوط، جاوها وقيله جاها cadeau. قالت لي وما قدرتش نخيطو وما بغيتش نخيطو، قلت اللهم نبيعو نخيط بيه حاجة اخرى. وهذا الشيء ماشي عيب، البيع والشراء ماشي عيب، التجارة ماشي عيب، ماشي حرام، مادام هو توب باقي جديد وزوين. هانتوما اللوين ديالو راه هاد الخضيضر هذا غزال، عرفتي واحد الخضر فيه من داك الشيء، ماشي ملاكي ماشي. المهم هاد الخضر هذا خضر واعر، وراه فيه 6 متر، 6 متر غيخرج لكم التحتاني هكا، ويقدر لا تقاتلنا معاه نخرجوه حتى بالكم. والفوقاني راه هو دفينه عادية، وها بحال هذا راه كيجي غير بعينه عقده كيف كتشوفوا. هانتوما نقرب لكم شوفوا الحجيرات اللي فيه، راه داكشي كيبري كيحمق، ومازال التليفون ما عطاهش حقه. المهم هانتوما اللي بغاتو تواصل معايا في النمرة، انا غادا نحطها لكم، واللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. هانتوما ما بغيتش نسرحو حيت كاين الضيق هنا وصافي، ما بغيتوش يهبط للارض. نزيد نسرح لكم شي شوية. اللي بغاتو تواصل معايا ومرحبا بها فين ما كانت، نصيفطوا ليها ما كاين حتى مشكل. راه كنتعاملوا مع المغرب كامل وخارج المغرب، فين ما كنتو يوصلكم. واللي بغات تاخذوا نخيطوا ليها، علاش لا. ها نتوما شفتوا هادشي راه كيجي القدام خلاص، وهاد السليسه راه كتجي حتى هي القدام، وحده من هنا وحده من هنا، والعقيدات الوسط، وكيجي الصراحة روعه. المهم ها نتوما اللي بغاتو تواصل معايا وفين ما كانت نصيفطوا ليها، والثمن ديالو جد مناسب. مرحبا بكم ان شاء الله الى الفيديو المقبل باذن الله. السلام عليكم، ما تنساوش اللايكات.